أرحب بجديد بضيوفنا. أبدأ معك معالي صلاح مشتت مستشار رئيس الوزراء العراقي ويعني الممثل اليوم لهذه القمة لمعالي حيدر العبادي. شؤون الإعمار والاستثمار في دولة كالعراق، دولة كانت تتخبط في نزاعات وتعيش في غليان أمني، هل فعلا يمكن الحديث عن واقع الاستشراف مستقبل الأداء الحكومي بظل هذا النزاع السياسي المستشري؟ السلام عليكم. حقيقة أنا أحب أبدأ جلستي هاي بالتعبير عن فرحي وسروري على ما وصلنا الآن من النتائج الأولى للانتخابات في بلد العراق، حيث تشير النتائج إلى فوز الخط الذي يؤمن بعراق البناء وعراق الاقتصاد، العراق المنفتح على جيرانه وإخوانه، العراق اللي يكون جسر ما بين الآخرين وليس طرف مع الآخرين، والعراق اللي الآن يعني القيادة مالته تؤمن أن الآن مرحلة البناء ومرحلة الاستثمار. وأتصور إن شاء الله يوفقنا بدعمكم ومساندتكم لإنجاز هذه الأمور. بالحقيقة يعني قضية أنا أتفق معك، العراق يعني ورث ميراث قد يكون ليس جيد من ناحية الإدارة ونظام الإداري، حيث يعني العراق حال كثير من الدول النامية والعربية يعني عنده يعني بابليك سيكتور يمتاز بالقدم وأيضا بعدم الشفافية وأيضا يعني نظام بيروقراطي. وحقيقة هذا التوجه يعني أدى العراق أن يدفع ثمن كبير في الحقيقة في البدايات، حيث يعني كيف يمكن الخروج من هذا الواقع لمستقبل وأداء حكومي ويعني تنشيط الابتكار مع استحداث حكومة ربما قد تكون شابة أو قد تفتح أفق جديدة خارج هذه النزاعات؟ يعني أضعك بالتجربة اللي الآن قاعد نخوضها بالعراق. يعني أنا كوني يعني أستاذ جامعي لا زلت في أحد الجامعات البريطانية، وجدت محمل بأفكار يعني للبناء والكذا، لكن حقيقة اصطدمنا بأنه القطاع اللي أنا أعمل به القطاع الحكومي يمتاز يعني بالجمود، يمتاز بالقدم، يمتاز بالبيروقراطية غير شفاف، وأيضا هناك مقاومة كثيرة وكبيرة لموضوع اللي يعني مودرنايزنج لهذا القطاع. فحقيقة اللي التوجه الآن نعمل به إنه قاعد في مجال الاستثمار ومجال الإعمار عم بنخلق إطار إداري موازي للإطار الموجود الحالي. هذا الإطار يمتاز يعني عم نعمل إدارة موازية للإدارة الحالية. هالإدارة الموازية تمتاز بقلة عددها، العاملين فيها ناس أصحاب خبرة وأصحاب رؤية. they have very high skills of communications، لهم خبرة بالتجارب العالمية، يستعملون التقنيات الحديثة، وأيضا في بيديهم يعني أثورتي سلطات يعني سلطات القرار أسهل من الإدارة الحالية. وأتصور بدينا حاليا ما أقول أنجزنا نجحنا الآن، بدينا يعني نحس نجاحات في هذا المجال من خلال هاي الإدارة الجديدة الموازية للإدارة. سأعود معك إلى نتائج العمل الإداري. جنرال ديفيد، هنالك أولويات لدى الحكومات الوطنية عندما نريد أن نبحث عن الممارسات التي ترفع الأداء الحكومي وجودة العمل الحكومي. هل هنالك أولوية بين الدفاع، الاقتصاد أو التنمية لدى هذه الحكومات الإصلاحية؟ Sure, all of the above. But let me start just by observing a moment that came in the very early months after liberation of Iraq. I was just a two-star general then, commanding the Mawad, the 101st Airborne Division. We were in Mosul by then. And I would walk the streets, and you know, the truth was that I was actually responsible for that area by the Geneva Convention. An occupying force commander is responsible, and in a sense, I was the sheikh of the strongest tribe in Nainoa province. And I remember I'd walk the street, and the people would all come up, and they would give me legal documents and everything. We were going to solve every problem, but oftentimes they would come to me and they would say, General, we love America, we love George Bush, we love democracy, what is it? And
think how far Iraq has come, actually, from the moment of we love democracy, what is it? It has been a very rocky road. It has been punctuated by moments of real peril for Iraqis and the Iraqi state. There have been innumerable challenges. There was a down, then there was an up, I would contend, with the surge, and 3.5 good years after that, then undone by bad governance, by governance that was no longer inclusive. And if you really think about at least what we were trying to establish in the very beginning, at least again in Mosul, and we didn't do it by direct elections at that point in time, we did it by a caucus election, and the truth was I set it all up so that we knew what the outcome would be. But what that outcome was going to be was governance that was inclusive of all the different elements of society in Nainawa province in Mosul, and it was then going to try to be as responsive to those different elements of society as was possible as well. Now, first, let's recognize that we did have security at that point in time. We had achieved security, and then our view was the way that you cement the foundation that is security, without which, by the way, you might as well forget governance. You've got to get security first. But the way to cement that is then by providing governance that is inclusive, that does include all the different elements, that is responsive to them, and then starts to provide, the features of good governance. And I'd just remind you what the UN believes are the 8 major characteristics of good governance. It is participatory, it's consensus-oriented, it's accountable. We were just talking about transparent, responsive, as I mentioned, effective and efficient, equitable and inclusive, again, that word, and founded on the rule of law. And my hope is that with this latest election, even with the turnout being a bit less than perhaps what we might have hoped, that we can say Mabruk once again to the Iraqi people, and hope that the government that results from this will embrace as many of these features and demonstrate as many of these features as is possible. معاليك يعني كانت شهادة أيضا من جنرال بترايس هذه الحفاوة التي يعني لقاها في العراق، وقد تكون دليل من بيروت عبر بيروت انستيتيوت ربما للبناء بالمستقبل على المجتمع العراقي. سأخذ منك الرد بعد دقائق، ولكن أعود وأرحب من جديد بمعالي أيضا وزير مروان خير الدين من بيروت. شكرا. يعني سأتكلم عن ما تمرون به في العراق عطفا على ما مرينا به في لبنان، ولفت نظري أنكم تقومون تماما بما قام به الشهيد رفيق الحريري من حيث بناء parallel institution في الدولة. وتبين على كل حال في لبنان أن هذا الأمر فشل فشلا ذريعا، فلم نبني طاقات الدولة، لم نبني طاقات المدراء الموجودين في الدولة، وأصبح الاعتماد على فريق عمل من خارج موظفي القطاع العام، واستمرينا على هذا المنوال حوالي 15 سنة، ودفعنا ثمنا كبيرا لناحية الفساد ولناحية عدم قدرة الدولة على بناء مؤسساتها وإعادة إحيائها بعد الحرب الأهلية الأليمة. لذلك أتمنى أن يكون هناك نقاش وأن لا يأخذ العراق الطريق السهل. الطريق السهل هو تماما هذا الطريق، حيث تأتون بمهارات من خارج الهيكلية الإدارية للدولة العراقية، وهذه المهارات تكون متعلمة خارج البلاد ولديها خبرات ولديها هذا بالتجربة اللبنانية كوزير شاب كمصرفي أيضا لبناني رائد. عادة الابتكار هو تطوير ما هو موجود في الحكومات التقليدية أو ما هو قائم في الدول النامية أو الدول الحديثة. قد تكون الوسائل معقدة أو الوسائل سهلة وسريعة. كيف يمكن الاستفادة من المبدعين في الداخل كما حصل مع الحكومة اللبنانية كمصرفي وكمستثمر، أو سواء الاستفادة أيضا من المبدعين في الخارج أو الذين عادة ما تصدرهم الدول النامية إلى المحيط أو إلى الأقليم أو إلى العالم؟ للاستفادة من أي مبدع أو أي مستثمر أو أي شخص لديه أفكار
يجب أن تؤمن البيئة الحاضنة لهذا الشخص مع أفكاره، مع قدراته، مع أمواله لاستثمارها. البيئة الحاضنة تتمحور حول إيجاد الفرص وقوننة هذه الفرص ووجود قضاء عادل يبت بشكل سريع ويعطي الحق لصاحبه. دون هذه الأمور، يعني دون أن يكون هناك بيئة حاضنة، دون أن يكون هناك قضاء عادل، لا يمكن أن تجلب أصحاب القدرة. فمن يأتي إليك ليستفيد شخصيا ولا لينفع نفسه والبلاد. يتوجب عليك خلق بيئة حاضنة وقضاء عادل وفرص استثمار، وعندها تجلب المهارات وتجلب the talent. You will bring the talent. The talent will come to you for opportunity. بيروت الخارجة اليوم من هذه الانتخابات، هل ترى ربما الذهاب إلى حكومة فضفاضة كما تعودنا في السنوات القليلة الماضية، أم فعلا ستكون حكومة أصحاب خبرات أو حتى حكومة تكنوقراط؟ في لبنان أصحاب الخبرات، يعني حكومة تكنوقراط كما يقال عنها، ليست هي العرف. العرف هو بحكومة سياسية وموسعة. لبنان لا يوجد فريق في لبنان لديه القدرة الأولى والأخيرة بتشكيل حكومة. فلبنان هو موزاييك، هو لوحة لديها فيها قطع كثيرة يجب وضعها كبازل للحكم. لا فريق في لبنان يستطيع الحكم وحده، لا فريق في لبنان لديه السلطة والقدرة أن يكون الأول والأخير في أي من القرارات. لذلك أنا أرى أن الحكومة ستكون حكومة موسعة، حكومة سياسية، ولا أعتقد أنها ستستغرق وقتا طويلا لتؤلف، لأن الفرقاء بين بعضهم في حقيقة الأمر متفقون، وهذه الانتخابات الأخيرة لم تأتي بتغيير كبير على الساحة اللبنانية. دكتور فواز، تابعنا مع ضيوفنا إن كانت التجربة العراقية أيضا هذه المقاربة العلمية للجنرال بترايس أو حتى الواقع اللبناني. اليوم تعزيز بيئة الاستثمار في المملكة العربية السعودية، خطة 2030، هذه الخطة الشابة بدعم كبير من الجهات المستثمرة السعودية، أيضا من ولي العهد السعودي. هل تعزيز اليوم عبر هذه البرامج الناشئة، عبر نيوم هذا الفكر التقدمي السعودي، اكتتاب الأسهم الذي أيضا أضخم اكتتاب عبر التاريخ لأرامكو، هل فعلا هذه الخطط الشابة هي الواقع المرتجى في اقتصادات المنطقة؟ أولا إذا سمحتوا لي، أنا وعدت نفسي أن أكون إيجابيا عندما أتحدث عن العالم العربي أو ما تبقى منه. في المملكة العربية السعودية هنالك بصيص أمل، وننظر إلى هذا الأمل من خلال رؤية 2030، سواء كانت في قطاع الاستثمار أو قطاع تحويل شركة أرامكو إلى شركة مساهمة عامة، أو إنشاء المجمعات الصناعية المتقدمة مثل نيوم التي تعتمد على الثورة الصناعية الرابعة. إذا وجدنا ولاحظنا أن الحكومة في المملكة العربية السعودية ودورها اليوم يختلف عن دورها في الماضي، فاليوم دورها يتحدد في التنظيم والإشراف والتشجيع، ومن خلال الشفافية، الاستشراف، وحق التقاضي لكل مواطن أو وافد. هل هنا تمكين الحكومات باكتساب هذه الثقة للبناء في المستقبل؟ هل هو فقدان الثقة الذي تتحدث عنه، أو هذا الخوف أو التردد؟ المستقبل الذي نعتمد عليه هو مستقبل الأجيال، لأن أجيالنا في المملكة العربية السعودية ودول الخليج عامة يشكل 70% منه من هم أقل من 30 سنة من العمر، ولذلك الجيل المستقبلي هو ما نعتمد عليه في تطوير هذه المنطقة بحيث تكون موائمة للتطور العالمي، إذ لا يمكن في أي يوم من الأيام أن نعتمد فقط على السياسة. الاقتصاد يأتي قبل السياسة،
إذا أردنا أن ننظر حولنا في العالم نجد أن الاتحاد الأوروبي لم يتوحد بسبب السياسة، وإنما توحد بسبب الاقتصاد والمصالح الاقتصادية المشتركة، ودول آسيان في الشرق الأقصى أيضا بسبب الاقتصاد وليس السياسة. فنحن يجب أن نركز على الاقتصاد أولا ننجح في السياسة. معاليك يعني ما تفضل به الدكتور فواز، هذا البصيص الأمل الذي يعني تبنى عليه اقتصادات المستقبل. هنالك التجربة الإماراتية، هذه التجربة الإماراتية بنت رؤية بعيدة الأفق في المنافسة وفي التفوق في العمل الحكومي، وأثبتت نجاح سريع وأيضا يعني في فترة قياسية. كيف يمكن الاستفادة من هذه التجربة اليوم للحكومات الناشئة التي تتطلع إلى الابتكار، إن كانت الحكومة العراقية، الحكومة اللبنانية الجديدة بعد هذه النتائج الانتخابات؟ شكرا. قبل ما أوضح أحب توضيح لما قال الأخي الدكتور مروان حول الإدارة الموازية. هي لا تعني إلغاء الإدارة الحالية. الإدارة الحالية حتى نطورها تحتاج وقت كثير وتحتاج يعني فرص كثيرة، فإحنا حقيقة ما عم نلغيها. والإدارة الموازية هي مو إدارة ظل، هي عبارة لحيمة أن الإدارة الحالية تتطور، لأن التطوير يحتاج تحديث كذا، في هذا يكون دورها. بالنسبة للاستفادة من التجربة الإماراتية، حقيقة هي التجارب المهمة اللي استندت على أنه تطوير أبنائها ويكون الأداة الأبناء وتطويرهم. حقيقة هي أحد المراجع المهمة إن في موضوع أو الدروس اللي قاعد نستلهم منها وضعنا هي حقيقة التجربة الإماراتية بحيث تسخير موارد البلد من أجل تطوير أهل البلد وإعلاشنهم واختيار الأفضل دون الحسابات الأخرى للأسف الآن اللي ماشي عند العراق، المحاصصة الحزبية والمحاصصة الطائفية والقومية. حقيقة هذا الحل الصحيح إنه المكان للأفضل والمبدع وتشجيع المبدع والأخذ بالناس اللي نطورهم. هذا صار هذا هو توجهنا بالعراق، إنه يعني الأخذ بالمبدع وتطويره والاستفادة من تجارب الآخرين. التجربة الإماراتية هي أحد مراجعنا حقيقة في تطوير بلدنا مع أخذ الخصوصية الاقتصادية والاجتماعية في هذا المجال. جنرال، كنت أود أيضا التعليق على الممارسات التي سترفع الأداء الحكومي منذ قليل بعد كلام معالي الوزير صلاح ودكتور فواز. Sure. First of all, let me go back and just emphasize something that I think is hugely important for the region in general. And that is that if you don't have good governance in this region, the result, the penalty is not just people who are discontented or frustrated or society stymied by corruption. It's likely to be Islamist extremism. If you look across the region, broadly speaking, wherever there has been a lack of governance or even inadequate governance in many cases, these situations have been exploited by Islamist extremists or terrorists of various types. By the way, not just Sunni, but also, of course, Shia in nature. And then, if I could, I think the lesson of what we've seen in the successful cases, say the UAE, I think held out, I think very prominently. Oman, I would hold out Sultan Qaboos again. What you have is a combination of great leadership and vision. The system can vary from place to place. And you can see this in other places in the region as well, including those that aren't as fortunate to have lots of oil or gas or even lots of water. I mean, Jordan, again, is held together by generally leadership and vision. And hopefully what we're going to see in Saudi Arabia is the fruits of, again, leadership and vision in a country that really has to do this. I felt, by the way, the previous panel, again, I think we heard here, again, this is about economics. I mean, Saudi Arabia cannot afford to continue with the way it was doing business in the past. And the Crown Prince absolutely knows this. I've had numerous conversations with him, the most recently when he was in New York. And so the need for economic diversification is driving this.
That leads then to the need for more rapid decision-making, certainly a concentration of power that is unique in the modern kingdom, social and religious changes. And these are revolutionary. Again, women driving, religion back to pre-1979, music, movies, all the rest of that. And then there's also, by the way, a revolution in foreign policy, where instead of what critics used to say was the foreign policy of fighting to the last American, the Saudis are out there doing it for themselves, together with other countries in the region, principally, again, the Emiratis. So again, it comes down to getting the big ideas right, communicating them, overseeing their implementation, and then figuring out how to refine them, all driven by leadership, again, that is empowered to do this. Oh, how do you improve it? Well, you do better at these elements that I listed of good governance. Again, ensuring that it is inclusive, that it is transparent, that there is integrity, that there is rule of law. You know, I'm in the investment world now, and what the KKR Global Institute does is actually look at environmental, social, and governance issues, geopolitical risk, and then macroeconomic trends when we are examining an investment. And if that is not present, we don't put people's pension funds or college endowments or whatever else we've been given to manage to use. So again, once again, governance is just so important, and it'll be fascinating to see what does happen, both in ancient Mesopotamia, the land of the two rivers. Investment is waiting to see what's going to happen. In the entire country, by the way, including in the Kurdish region as well as in the rest of Iraq. And then what happens in Beirut? Can there be better governance in Beirut, or is it going to continue to be weighed down by, quite considerable corruption and so forth? معالي الوزير، تطبيق هذه الاستراتيجيات اللي تحدث عنها جنرال بيترايس في بيروت قد يكون الفساد، قد تكون أيضا البنية الحكومية المتداعية. كيف يمكن الذهاب من جديد إلى توظيف هذه الثروات، إن كانت ثروات طبيعية، النفط اليوم في بيروت، القطاع الاقتصادي، القطاع المصرفي كخبير مصرفي واقتصادي، وهل يمكن الوصول أو بلوغ إلى هذا النجاح وبعده التفوق في أي عمل حكومي مستقبلي؟ يعني لبنان محكوم من مجموعة صغيرة من الدكتاتوريات الصغيرة، عندما يتفقون ينهبون البلد، وعندما يختلفون يزعزعون الأمن ويزعزعون البلد لسوء الحظ. أعتقد أن المستقبل أصبح واضحا لهم جميعا، فمن كثرة الفساد والسرقة أصبح الوضع الاقتصادي برمته على شفير الهاوية في لبنان، وبالتالي لا إمكانية بعد اليوم من فساد كبير ومنظم كما هو. It's organized crime بلبنان. أعطي مثل إيطاليا، وأستشهد بهذا المثل دوما على سبيل النكتة. في إيطاليا قررت الدولة أن تتغلب على المافيا الإيطالية، فبالفعل قامت بإجراءات عديدة، وهناك قضاة اغتيلوا واستشهدوا، بعضهم رميا بالرصاص، بعضهم بانفجارات وإلى ما هنالك، ولكن في نهاية المطاف تغلبت الدولة على المافيا. نحن في لبنان المافيا هي الدولة، وبالتالي من سيحارب من لسوء الحظ. وأتطلع أنا كشاب في منتصف عمري على نتائج الانتخابات الأخيرة التي حصلت الأسبوع الماضي، وأصاب بالحقيقة، أصاب بقرف، من نوع من القرف، لأنه لم يتغير في المنظومة السياسية اللبنانية أي شيء. مجتمع مدني قام ولم يقعد ولم يستطيع إيصال سوى نائب بالصدفة إلى البرلمان. أقول ذلك لأعود إلى لبنان وأقول أن محاربة الفساد في لبنان هي اتفاق سياسي، وبتقديري سيتفق السياسيون الآن في هذه المرحلة على محاربة الفساد الكبير على كل حال، السرقات الكبيرة، ليستطيعوا أن يؤمنوا استمرارية الاقتصاد، حيث أنهم يعلمون أنه في حال
فشل الاقتصاد أو لا سمح الله زعزعت قيمة النقد الوطني، كيف يمكن توظيف ما حصل في باريس قبل شهرين؟ قبل هذه أن الاستثمارات توظف والاستدانة، الدولة المدينة قد يبلغ الدين العام أكثر من 100 مليار، وقد تكون ربما سأعود معك. لا مشكلة في الدين العام في حال أنت ضابط لهذا الدين العام، وفي حال أنت تستثمر هذا الدين في مشاريع منتجة. المشكلة هي الهدر والفساد. فأنت لا مشكلة في الاستدانة في حال لديك القدرة على الإفاء. المشكلة هي عندما تستدين وتسرق، عندما تستدين وتذهب الأموال لأجياب خاصة ولا تذهب إلى الخير العام في البلد. أفضل ما حصل في مؤتمر سادر 1 في باريس هو أن المشاريع كل من سيؤمن قروض للبنان اشترط على لبنان أن يقوم بمراقبة تنفيذ المشاريع، وبالتالي لا أموال للبنان دون هيئات رقابية، دون قيود وشروط. وهذا يطمئن شخص مثلي، لأنني أعتبر في نهاية المطاف إذا تم الاستثمار في طرق وفي بنى تحتية واتصالات ومطارات وإلى ما هنالك، هذا سيعود حكما بالمنفعة على الاقتصاد وسينمي الناتج القومي. لذلك أنا أعتبر أن ما حصل في باريس هو إيجابي جدا، وعلى أمل أن يبقى السياسيون الأساسيون في البلد على عهدهم بمكافحة الفساد، وسنرى قريبا. دكتور فواز، ما بين تطبيق الاستراتيجيات الحكومية التي تحدث عنها جنرال بيترايوس، ما بين إحباط لدى الشباب، محاربة الفساد الذي يتحدث عنها إن كان معاليه، وأيضا التجربة العراقية واللبنانية، الخروج بتطبيق استراتيجيات حكومية ابتكارية وبسرعة قياسية في المملكة العربية السعودية وبعد التجربة الإماراتية الناجحة. أي دولة في العالم لتنجح لابد أن تحترم نفسها أولا، وحتى تحترم نفسها يجب أن يكون لديها الفكر والمعرفة. ولذلك أحد أهم أهداف المملكة في الرؤية هو تحويلها من قوة في النفط إلى قوة في العقل. ولذلك نجد أن أحد أهم النتائج التي تمخضت عن هذه الرؤية أن الجامعات السعودية في العام الماضي أنتجت 644 براءة اختراع تعادل مجموع براءات الاختراع في العالم العربي. ونحن الآن نذهب إلى مرحلة أخرى في الاستراتيجيات التي تفضلتم بها، وهي تخفيض اعتمادنا على النفط كسلعة وحيدة للدخل، لنتخلص من هذه العقدة، عقدة النفط. وأيضا السعي لبناء نمو اقتصادي يعتمد على المعرفة والفكر والابتكار، وليس على التلقين والحفظ والحصول على التقنية من الخارج. التقنية تأتي من الخارج لتساهم في دعم التقنية الداخلية. وثالثا وأخيرا لابد أن يكون هنالك نظام اقتصادي مربح ومجدي، وهو من خلال شراكة القطاع الحكومي مع القطاع الخاص، وليس منافسته للقطاع الخاص. هذا بس نخرج به كنتيجة العمل الحكومي والقطاع الخاص. معاليك، ما تحدث عنه الجنرال بيترايوس، التجربة العاطفية مع الشعب العراقي، هل يمكن العبور إلى هذه المرحلة واستفاد من قوة العقل لدى هذه الطاقة الشبابية ما تفضل به دكتور فواز، أم فعلا هي حالة إحباط كما يحصل مع الشباب في بيروت؟ حقيقة حالة العاطفة اللي تكلم عنها الجنرال هي حالة حقيقية، وكان يمكن توظيفها نحو تكون حالة عملية ويمكن استغلالها. لكن المؤسف في التجربة العراقية، وأنا أتكلم بكل أسف، إنه السياسيين اللي جونا سياسيين حقيقة ما استطاعوا أول شيء يوظفوا يأخذوا بهذه الطاقات وهذا المواقف رغم الإمكانيات. نحكي عن بلد ميزانيته 170 مليار دولار، هناك هيومن ريسورسز، هناك دعم دولي قد لم يتوفر لأي بلد بالعالم. حقيقة هاي القضية معاكاني ويتحملها السياسيين الذين جاءونا هنا التقاء مع المافيا، توصيف المافيا قد يكون معالي الوزير مروان خير الدين
يعني هذه المافيا التي تحكم السيطرة على كل الموارد. لكن يعني نتأمل الآن بالنتيجة، يعني الشعب العراقي وعى الآن، أكبر دليل قضية يعني العزوف على الانتخابات نسبة كبيرة، يعني يقال من 35% فقط اللي انتخبوا، في حين كنا نشوف 70 و80%. معناه أنه هناك عدم رضا. وأتصور هي قد تكون رسالة مهمة إلى السياسيين بضرورة تغيير النهج وتغيير الوضع، وأيضا الاستغلال أمثل. احنا مشكلتنا في الإدارة للأسف، يعني وأحكيها بألم، أنه الأشخاص على رأس الإدارة هم ليسوا كفؤين، جاءتهم المخاصصة الطائفية أو الحزبية أو القومية. يعني يختار الشخص ليس إلى كفاءته، يختار الشخص وهنا أتكلم عن تجربة الإماراتية، اختيار الأفضل واختيار المبدع والأخذ به. إن شاء الله تابعنا بالأمس يعني التكريم الذي حصل لشابين بل لطفلين إماراتيين. يعني إلى أين تذهب هذه الحكومات اليوم بهذا الفكر التقدمي نحو تكريم المبتكر أو الاستفادة من الابتكارات العلمية؟ جنرال بترايس، هل من السهل الاستفادة من المبدعين وقوة العقل الذي ذكرها دكتور فواز؟ وهل أيضا من السهل ربما العودة إلى من خرجوا من هذه القومية الفكرية أو من هذا يعني الفكر الوطني وانتشروا في كل أنحاء العالم؟ No, I think it's very hard, actually. And unfortunately, countries that start to experience the kinds of troubles that Iraq and others in the region have had will lose those who are most talented, because they're the ones that obviously have opportunities elsewhere. And one of the tragedies of Iraq has been that it was a country, for all of the shortcomings and miseries of the Saddam Hussein period, there was an emphasis on education. It was a country that was surprisingly well educated, considering the trials that it had endured again under the Saddam Hussein regime. And sadly, I saw a lot of that talent leave. And there were foolish policies actually implemented as well, on top of all the other challenges. Debathification without reconciliation agreed up front. Don't get me wrong, they needed to get rid of the top rung leaders. We were proud in the 101st Airborne Division to kill Uday and Qusay when they were refused to surrender after encircled. But when you get all the way down to the level of the bureaucrats of level 4 and you just sweep them all aside, you've created tens of thousands of enemies of the new Iraq, and they're going to oppose the new Iraq, and actually you needed them to actually help run the country. There were 110 tenured faculty members at Mosul University who were level 4 Baathists, most of them educated in the US and the UK. They were just the kind of largely non-sectarian people that you needed, quite secular in many cases, and instead they were swept away and not brought back for years, and in many cases left. Iraq is going to have to attract these back. There is a magnetic attraction of any country for those who were born and raised there. If the opportunities can be seen, I think there will be a return. Let's never forget the extraordinary blessings that Iraq does have. And it's not just the extraordinary amount of crude oil and natural gas. It's also the top #1 phosphorus in the world, and the land of the two rivers. Again, it's the only Arab oil-producing country that actually has a lot of water, fresh water. And so again, the opportunities are extraordinary if there can be the kind of governance that can enable Iraq to capitalize on the blessings it has instead of squandering them. And I'm hopeful. And you know, this election, I think, did feature something that was different from the past, and that was much more in the way of cross-sectarian lists. And my hope is, again, that there will be a greater emphasis on merit. Again, you can't close your eyes to the again, centrifugal forces that are trying to pull Iraq apart in ethnic, sectarian, political, tribal factors. And you have to accommodate those, obviously, in the real world when putting a government together. But if the more you can emphasize merit, the more you can provide government that is, again, honest and open, transparent, and again, tries to serve all rather than
an elite or those in favor, the better off it will be, and the people with the talent will flock back to their country, as they did come back in the wake of the liberation from Saddam Hussein. And then sadly, some of those left when they realized that their dreams of the new Iraq were not going to be realized. سيد مروان، من هذا الأمل وهذه الإيجابية التي تتطلع إليها الغرب التي تحدث عنها الجنرال بيترايوس، كيف يمكن البناء لأداء حكومي ابتكاري ما كان تفضل به؟ وهذه نقطة سنختم بها أثرها يعني دكتور فواز، هذه الشراكة بين القطاع العام ونجاحات القطاع الخاص المتقدم. بالفعل هذا هو برأيي هذا هو المجال الذي يمكن أن ينجح لبنان اقتصاديا، أي الشراكة بين القطاع العام والخاص. وكما تعلم في لبنان أقرينا قانون منذ حوالي 2 أو 3 سنوات يحدد كيفية العلاقة بين القطاع العام والخاص، الPPP Public Private Partnership Law. هذا القانون قد يكون من أفضل القوانين لمستقبل لبنان، حيث يستطيع أي مستثمر أن يتقدم من الدولة اللبنانية بطلب استثمار ما مع الدولة اللبنانية في أحد المرافق العامة، إن كان مطار أو مرفأ أو طرقات وإلى ما هنالك، أي شيء في البنى التحتية، بشروط واضحة يضمن وصول المعلومات للمواطن عبر قانون آخر أيضا تم إقراره في لبنان، وهو قانون مهم جدا برأيي، هو قانون حق الوصول إلى المعلومات وبالتالي الشفافية transparency. فعندما يعني في لبنان لدينا كل ما يلزم للنجاح، كما عندما تريد أن تحضر طبق تبولة، لدينا البقدونس المفروم، لدينا البندورة المفرومة، لدينا البرغل المنقوع، لدينا كل شيء يجب أن نضعها في مكان ونخلطها كي يصبح لدينا أكلة طيبة جاهزة. في لبنان لدينا المال، لدينا الخبرات، لدينا القوانين، كل ما يجب علينا هو أن نأخذ قراراً لننطلق إلى الأمام بدل المكوث مكاننا وبدل عدم خلق فرص استثمار جدية. دكتور فواز، أيضا سأختم معك بهذه الإيجابية التي كان أطلقها جنرال بيترايوس وتحدث عنها أيضا يعني معالي الوزير خير الدين، استثمار القوة الذي تحدثت عنه، استخدام الطاقة الشبابية للشراكة المستقبلية للقطاع الخاص، واستفادة الحكومات الناشئة من ابتكار هذا القطاع. من أهم الشراكات الاستراتيجية في هذا المجال هو زيادة المحتوى المحلي في هذه الدول، المحتوى المحلي الذي هو القيمة المضافة المحلية، عوضاً عن زيادة الواردات، وإنما يكون هنالك محتوى محلي باستخدام هذه المنتجات في الداخل وتخفيف الواردات والاعتماد على الصادرات لتخفيف الاعتماد على النفط كسلعة وحيدة للدخل. وهذا ما نسعى إليه ويجب أن تسعى إليه جميع الدول المنتجة للنفط، إذ لا يعقل أن يكون العالم العربي على أفضل 3 ممرات مائية في العالم التي تمر عبرها 80% من التجارة العالمية، وهي الخليج العربي وباب المندب وقناة السويس، بينما يوجد ممرين آخرين بعيدين، طارق بن زياد وبنما، ولا نستفيد من هذه الممرات في التجارة العالمية التي وصلت في هذا العام إلى 13 تريليون دولار. من الضروري أن يكون هنالك شراكة استراتيجية بين القطاع الحكومي والقطاع الخاص لتوليد هذه الوظائف. مع هذه الإيجابية للاستراتيجيات الحكومية سننهي هذه الجلسة من الابتكار في العمل الحكومي وآفاق التميز في المجال العام. أشكركم معالي دكتور معالي صلاح مشتت مستشار رئيس الوزراء العراقي، صباح عذرا، حيدر العبادي لشؤون الأعمار والاستثمار في العراق، جنرال ديفيد بيترايوس المدير السابق لوكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية ورئيس KKR جلوبال انستيتيوت، ومعالي الوزير مروان خير الدين رئيس مجلس الإدارة والمدير العام لمصرف الموارد ووزير الدولة الأسبق
في لبنان، وطبعا دكتور فواز العلامي رئيس مجلس الإدارة والمدير التنفيذي للمكتب الاستشاري للتجارة الدولية المملكة العربية السعودية. شكرا لكم.